كيفكم؟ معكم لين جيمز. طبعا اليوم راح أعلمكم كيف تنتجون صوتكم بإنشوت. يعني كيف يعني كيف يعني تسجلون هنا وتنقلون له إنشوت. بس لحظة، قبل ما نبدأ حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد واقتراحاتكم في الفيديوهات الجاية. ويلا نبدأ. اوكي، أول شي تاخذون أي فيديو تبونه، أي فيديو يكون فيه طالع صوتكم. اوكي، مثلا أنا بآخذ هذا الفيديو، بس إن شاء الله ما تاخذ ذاك زي الفيديو قبل شوي صورته، بس الصراحة ما عجبني. كنت أصور فيديو كيف يطلعون صوتهم كذا، فهمتوا؟ تجون هنا تعلون الصوت، يا رب ما يطلع صوت. اوكي، الحين عند مغير الصوت، يعني عادي تسجلون عادي وتسوون عادي. اوكي كذا خلاص، الحين تحفظونه. بحفظه وبرجع لكم. اوكي، والحين حمل خلاص. تضغطون على بعد ما يحمل طبعا خلاص. مو تحفظون، ما تطلعون برا، لا، تضغطون على هذه الثلاث نقاط دي، تنزلون تحت، لازم تكونوا محملين الموقع. تضغطون على موقع، تنتظرون شوي، تنتظرون على ما يفتح. اوكي فتح. هنا مكتوب فشل فتح ملف الفيديو، يرجى المحاولة مرة أخرى أو اختيار ملف آخر. تضغطون، انتم ما تضغطون تقييد، تضغطون متأكد أو تضغطون على أي مكان بالشاشة. أنا ضغطت على أي مكان بالشاشة. وبعد كذا خلاص، بعد كذا تجون عند الفيديو، تحطون جديد، تحطون الفيديو اللي طلعتم فيه صوتكم اللي سويتوه كيب ماستر، تضغطون عليه وبعدها تحطون الصح. وبس الحين بسمعكم صوت. وطبعا كذا خلاص شفت الصوت طلع. بحفظه وبرجع لكم عشان اتأكد من التصوير اذا لسه جاب المعرض الصور او لا. اوكي كذا انا حفظت، شوفوا صوته. وبس هذا كان، بس انتوا شفتوا كيف انعرض. لا تنسوا لايك سبسكرايب. مع السلامة.